العلوة والعلو. بغيت نتشاور معاك. ما عنديش. لا ماشي الفلوس. تا هو ما عنديش. لا ماشي الكاروسه. وشنو؟ وان شاء الله غندير ما دار جدي. تموت. ان شاء الله ولا فال. ياك. بانت لك عاهيه. وشنو؟ مالك؟ ايه قلت انت. ان شاء الله راه غنزيد المرة الثانية. هاي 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 على فرتوت. المرة الثانية. باب باب. وعندك ليه جد؟ الفلوس. الفلوس. وقال لك راه تتجيب رزقها. كتجيب رزقها؟ الاولى جات برزقها؟ لا. جداتو. ايوا بلاش. هذاك الشيء اللي قلت انا نيت. هاكا احسن. علي شي عصير ديال الحامض ودقدق معاه حتى العظومه. دابا ليش تبكي ليش؟ واش انا الاول ولا الاخر اللي غيتزوج مرة ثانية؟ هما جدودنا واخدين 14 15 ما كاينش اللي يتحاسب معاهم، وانا وحده تزكرمتي لي. اسكت يا الكذاب يا الغدار، ضحكتي عليا. قولي هادو بالله مش طار راجل، راه انت مولات العقل وانت مولات الدار وكل شيء ديالك، المرح ديالك، الكوزينة ديالك، الكوري ديالك، عطيها بيت النعاس، تبات في السطح، تبات في السطح ما عندها ما دير هنا. يلا كي دير لنا واحد الخبيشه هناك، هاك الله يرضي عليك، والله يرضي عليك. يلا ريتك، اعوذ بالله يا ربي. ديبات نوضي نوضي، الله يخليها ماركة. اصلا مكرهاني ما كاين لا تعدد الزوجات لا والو، بالراد وباللويزه باغي نرقد دابا. اي الله يخليها قاعدة. وماك فريتها ولا تعرفين عليه؟ ما قلتش لك. شنو ثاني؟ فرتوت صافي ثلاثة. ياك اودي لاباس. ابغى يزيد المرة الثانية. يا ويلي هذا مخو تصدق. السلام عليكم. ما كشتي نوارة عسلالي. والله لا. والله لا عطاتها الموافقة. أنا عارف والله لا خدها بالله. بنادم داخ تزوج على مرتي. تخيل دابا أنا نوض نتزوج على أشنو؟ يتزوج هو اللي يتزوج مرته. ونصدق جايبها جابها هو. واش تيها فمي راه. وجيت انا هنا تعاونك، تعاون مرتو، تعاون مرتو، نمشي نقسم.